السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناه سكينه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير، وليداتكم، العائله كامله، كل ما عز عليكم. وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يرفع لنا هذا الوباء وترجع الامور كما كانت ان شاء الله، ومزيد من الحذر كما تنقول دائما في البدايه ديال الفيديو ديالي ان الوباء كاين، والله يفرج علينا وعلى جميع المسلمين. اليوم ان شاء الله كما وعدتكم في الفيديو الاشاري اللي كنت درت، غادي نخدم معكم غرازي ديال اللي كيتخدموا في البرد، كيتخدموا بهم تريكويات، بطانيات للدراري الوليدات الصغار، دي زيشارب، ليغات، سيكان، اي حاجه. المهم غرزه انت كتوظفيها في اي استعمال بغيتي. كاين هذا الشكل هذا، الشكل هذا عاوتاني كيجي غزال تريكويات. هذا الموتيف هذا كاين هذا الشكل هذا، وهاد الاشكال هادو كيتخدموا بالصوف من طبيعه الحال، ولكن بالنسبه للبنات اللي كيخدموا الكروشيه في الجلالب وفي القمصان، راه كيمكن تستغلي هاد الغرازي هادو. مثلا هاد الغرزه ديال السبوله هادي كيمكن لك توظفيها في جليبات، في قمصان، يعني نفس الخدمه هادي هنايا مخدومه بالكوردون. هادي كتجي في الصدر ديال الجلابه ولا في قندوره، ولا كتخدمي الطول اللي بغيتي، كتوصلي هنايا الفديقه هنا اللي عندك الفوق في العنق، صافي هنايا كتقسمي، كطلعي هنايا غير بغرز عمود، وهنايا تاني كتجيكي من هنايا مفتوحه، وكتزيني بها الجلابه ديالك. كتنبتي بهاد الحجيرات بحال هادو ولا اي شكل انت والذوق ديالك. وكتجي رائعه. اليوم غادي نخدم معكم هاد الغرزه هادي، غادي نخدموها بالصوف ان شاء الله. غادي نحتاجو جوج الالوان. انا خديت هاد اللوين هذا مع هذا ان شاء الله. نبداو بهذا المارون هذا، كتخدمي العدد ديال السلسلات اللي بغيتي على حساب البطانيه ولا التريكو ولا الموتيف اللي بغات تخدمي. بسم الله. انا غادي ندير 37 غرزه، نخليو 3 سلسلات ونخدمو في الرابعه. نمشيو السطر كامل غرز حشو. السطر كامل غرز حشو ورجع لكم. كنكملوا السطر ديالنا، نطلعوا بجوج سلسلات، فوق كل غرزة حشو نخدمو غرزة حشو. يعني كبداية عندنا جوج سطورة ديال غرزة حشو،
ونستمروا تنكملوا السطر ديالنا. كملت جوج سطور ديالي. اذا غادي نشدو دابا. انا درت 37 غرزه في الاول، طلعت بثلاثه السلسلات وضربت في الرابعه، اذا بقات عندي 35. غادي نقسمها، لنفرض انت عندك الموتيف كبر من هذا، انا غادي نهضر معاك غير على هذا الموتيف اللي عندي انا. عندي 35 غرزه، غادي نحسب 10، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 في 10. ندير الماركور. اذا هنايا غتكون عندي هاد البدايه، غتكون عندي السنبله الاولى. انا بغيت ندير الفرق بيناتهم 15 الغرزه. اذا غادي نحسب 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. اذا هنايا 9 وفي 10 غادي ندير سنبله، وبيناتهم درت 15 غرزه. هنايا يعني هادي الفرق ما بين سنبله هنايا وسنبله هنايا، وانت على حساب الموتيف بغيتي ديري غير 10 بيناتهم ديري السنبله، 10 الفراغات سنبله، بغيتي ديري غير 5 على حساب الرغبه اللي بغيتي. اذا غادي نطلعوا بجوج سلسلات ونبداو نخدموا عمود بلفه. 3 8 9 10 اللي كنا معلمينها بالماركر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 نخدموا 10. وهنايا غادي نطلعوا ب 24 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. نسحبوا الكروشيه من هاد السلسله ونجيو هاد الفي هادي اللي تحت، هادي اللي هنايا، ونسحبوا هاد الغرزه من وسط هادي ونستمروا. واحد
جوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15. فهاد 15 غادي نديرو 24 سلسلة. جوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24. نفس العملية، يعني نسحبو هاد السلسلة من وسط هادي ونخدمو 10 الأخرين. عفوا البنات كنعتذر، السلسلة هادي كندير فيها غير 14 سلسلة، الداخل اللي كنعمرو ب 24 عمود، يعني نطلعو بجوج سلسلات ونمشيو فوق كل عمود عمود. فوق كل عمود عمود. وصلنا دابا لهاد 14 سلسلة، غادي نعمروهم ب 24 عمود بلفة. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، كملنا 24 عمود
نسحبوا الكروشيه من هنايا ونجيو لهاد الفي هادي ونسحبوا هاد السلسله من الوسط باش كنحصلوا لهاد الشكل هذا. كنستمروا فوق كل عمود فوق كل عمود حتى نوصلوا لهذا الفراغ اللي عندنا. وصلنا الفراغ نخدموا فيه 24 عمود بلفة، 2 3 4 5 قلنا غادي نجيو لهاد الفي هادي ونسحبوا هاد السلسله من وسط هاد الفي، كنحصلوا على هاد الشكل هذا وكنستمروا فوق كل عمود فوق كل عمود اخر عمود. دابا البنات كيسولوني ملي كنبغيو نبدلو الخيط كيفاش كنديرو. كنخليو هاد 2 حلقات هنايا كنسحبوهمش وكنجيبو اللون اللي بغينا نخدمو به وكنسحبوه من وسط 2 حلقات وكنطلعو ب2 سلسلات. ما غاديش نقطع الخيط هنا، غادي نخليه، انا غادي نعاود نخدم بالماغون ونمشيو. دابا غادي نخدمو سنبله باللون المغاير. العمود اللي عندنا هنايا فوق هاد السنبله هادي كنخدموا فيه العمود ديالنا ونطلعوه ب 14 سلسله، 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. نسحبوا الكروشيه من هاد الحلقه هادي ونجيو لهاد الفي هادي اللي عندنا هنايا، نعاودو نشدو هاد السلسله هادي ونسحبوها من وسط هاد الفي ونستمروا فوق كل عمود. هانتوما البنات انا وريتكم دابا الطريقه كيفاش تبداو السنبله. ما كاينلاش نخدم معكم هاد الاخرين، غادي نكمل معكم الموتيف غير في هادي باش ما نطولش في الفيديو، باش نوريكم الطريقه كيفاش تجمعوا السنبله.
لنفرض هذا هو العمل ديالنا كامل، كنطلعو بجوج سلسلات فوق كل عمود عمود، وصدقوني البنات راه كتجي غزاله في الجلابه، انما في الجلابه بطبيعه الحال كتخدم بالحرير ولا بحرير القصبه ولا بالحرير المبروم. اذا غادي نخدمو عاوتاني 24 عمود. أربعة، خمسة، كملنا 24 عمود. قلنا نجيو لهاد الفي هادي ونرجعو السلسله ديالنا وكنسحبوها من وسط هاد الفي، نكملو الاعمده ديالنا فوق كل عمود عمود. السطر الاخير عفوا العمود الاخير كنخليو جوج سلسلات فوق الكروشي باش نرجعو للون الاخر ونسحبو الخيط المارون، نطلعو بجوج سلسلات فوق كل عمود عمود، نستمروا حتى نوصلوا للسنبله ديالنا. فوق كل عمود عمود، يعني حتى عمود ما نضيعوه. نطلعو ب 14 سلسله، 9 10 11 12 13 14. نسحبوا الكروشيه من هاد السلسله هادي ونجيو لهاد الفي اللي عندنا هنايا، هاد الفي هادي، ونرجعوا لهاد السلسله ونسحبوها من وسط هاد الفي ونستمروا فوق كل عمود عمود. فوق كل عمود عمود. ودائما العمود الاخر ما تهمليش، لان الا ما خدمتيش هذا العمود الاخر هاد السلسله الاخرى كيبقى العمل غادي وكيتناقص، كيجيك الخدمه عوجه. جوج سلسلات فوق كل عمود عمود، غادي نعمرو هاد الفراغ ب 24 عمود.
كملنا 24 عمود. عفوا، غادي نكملو فوق كل عمود عمود. العمود الاخير غادي نسحبو الخيط ونرجعو نسحبو اللون الاخر، نطلعو بجوج سلسلات، وغادي نستمروا بنفس الطريقه حتى كتخدمي العدد اللي بغيتي ديال السنبلات. انا غادي نزيد نعاود نخدم معكم سنبله اخرى باش نوريكم الطريقه كيفاش تجمعوهم. مره اخيره، انا معايا بنات مبتدئات، ستار الأعمدة كلها عمود فوق عمود. ربعطاش سلسلة. نسحبو الكروشي من هنايا، كنجيو لهاد العمود هنايا، كنهزو هاد الفي هادي وكنرجعو للسلسلة وكنجروها من وسط هاد الفي صافي، وكنكملو الأعمدة ديالنا. نطلعو بجوج سلسلات، نقلبو العمل ديالنا فوق كل عمود عمود. كنشكر البنات اللي دخلوا عندي جدادات والبنات اللي عندي قدام في القناه، كنقول لهم شكرا على التعاليق الزوينه ديالكم وعلى المشاركه الفعليه ديالكم، وصداقتكم كتهمني قبل من كل شيء. وتحياتي لسميه، الاخت سميه شهوات سميه، كانت غبرات علينا شحال هادي، كنتمنى لك الصحه والعافيه وراكي عزيزه على قلبي. تحياتي لصوفيا بيوتي الحبيبه ديالي. كنعمرو ب24 عمود، 1 2 3 4 5 6 كملنا 24 عمود. كنجيو لهاد الفي هادي، هاد الفي هادي
كنسحبو السلسله اللي خلينا من الكروشي من وسط هاد الفي وكنستمروا. طريقه باش كدير الفينيسيون الخيط انا خدمتها معكم شحال مره. باش ما يتنسلش لك الخيط. دابا طريقه كيفاش تجمعي السنبله. كتحطي العمل ديالك هكا ملي كتسالي كتقادي السنبلات بهذا الشكل هذا وكتبداي العمل ديالك من الفوق فين ساليتي السنبله كتهزي ثاني سنبله على هذا الشكل هذا وكتخرجيها من وسط الاولى كتهزي الثالثه وتخرجيها من هذه كتهزي الاخرى وتخرجيها من هذه. شكل رائع. نعاود معاك. يعني كتحطي العمل ديالك فوق الطبله كتقادي هاد السنبلات هكا وقلنا العمل فين ساليتي الفوق لابارتي الفوقانيه كتشدي السنبله الاولى يعني ديما كتشدي الفوقانيه وتدخلي منها اللي تحت منها مباشره. صافي ملي كتبداي هاد الاولين راه العمل كيبدا باين كتهزي اللي تحت منها كتهزي اللي تحت منها حتى كتحصلي على هذا الشكل هذا. ملي كتسالي العمل ديالك كتخدمي غرز حشو كدوري بالعمل ككل بغرز حشو وكتثبتي هاد لابارتي هادي ديال السنبله بغرز حشو. نفس الشيء هنايا. يعني كنتمنى نكون وصلت لك الفكره. بغيتيها هكا هذه مخدومه بالكوردون بغيتيها تخدميها بالحرير الجليبات القميص قفطان يعني راه كتجي روعه وكتنبتيها بالحجر اللي بغيتي. هي نفس الطريقه يعني السنبله خرجناها من السنبله من هذه بقينا حتى وصلنا لتحت هنايا كتعطي واحد الضفيره غزاله. كنتمنى نكون كنت خفيفه عليكم وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم وبالتشجيعات ديالكم ومرحبا بالتعاليق ديالكم ايجابيه سلبيه ماشي مشكل. في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد الشكل هذا حتى هو كيصلح للشنط المخدات البطانيات التريكوات اي حاجه اي حاجه. يا الله حبيبتي في امان الله.